في عينيهم بنت ال20، احتاروا في أمرها يخطبوها لمين. قسموا الرجالة بالعدل صفين، صف عرسان شمال وكان بواحد يمين. سألتهم في حيرة، هو الجواز تأدية واجبات؟ ضحكوا على السيرة، يا عبيطة ده اسمه جواز صالونات. قالت وماله، بس اسمعوا، مش مهم جماله ولا كترته في ماله، المهم أحبه وأتمنى أجيب له عيال. الحب يجي بعدين والعمر لسه له سنين، والمهم العشرة وتوافق العيلتين. وابتدت تشوف عرسان الهنا هياخدوها على فين. جه الأول شاب طويل في أواخر ال20، الجسم رياضي والعضلات منفوخين. قال لها بإعجاب، شوف يا ست الحلوين، شغل مفيش، طب والدراسة اللي قضيت فيها سنين؟ يبقى تشوفي لك شغلانة بتبتدي بعد 11 وبتخلص قبل 2، والراجل ما يعبوش إلا جيبه، وأنا مخزن خزين، وأنا ما اقبلش الكلام ده، وعندي عرسان تانيين. جه التاني عمره 30 وكرشه كلبوز، بس دمه خفيف وملوش في لوي البوز. يفتح لها باب العربية ويشد لها الكرسي اما تعوز. أخلاق أحمد مظهر وجنتلة توم كروز، وعيوبه بسيطة في الأول ما يبانوش، لحد ما فجأة يختفي. يدوروا ما يلاقيهوش، يسألوا عليه يعرفوا إن الخلبوس عجب يجي 100 قبلها، بس ال100 ما عجبوهوش. والتالت والرابع تقولوش اخوات، يومهم بسنة، لا ده بسنوات. يوم مستعجلين على الآخر و10 في سكات، أصلهم مكسوفين متلخبطين. قالوا الأمهات، قالت في سرها، وسابولنا إيه إحنا البنات. وعلى ده الحال شهور معدودات، نفس الصالون ونفس الحوارات، نفس الشاي ودسة الجاتوهات. العريس بقى 10 والعشرة بقوا عشرات، النية جواز واللقب صالونات.